بسم الله تسحب الآلام. بسم الله تسحب الآلام من الرأس إلى اليد اليسار طاعة لله. أقسمت بالله العلي العظيم على كل عارض من مس أو سحر أو عين أو حسد أن يخفي الآلام نهائيا وينتقل إلى اليد اليسار طاعة لله. بسم الله تسحب الآلام من الرأس وتختفي نهائيا طاعة لله. بسم الله يعالج موضع الألم. بسم الله يعالج موضع الألم. بسم الله يعالج موضع الألم طاعة لله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون لكل نبأ مستقر. بسم الله تختفي الآلام طاعة لله. بسم الله يسحب أي ألم من الرأس إلى اليد اليسار ويختفي نهائيا طاعة لله. بسم الله يعالج الرأس. بسم الله يعالج. بسم الله.